السلام عليكم، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو جبت لكم وصفه اللي رائعه، وصفه اللي مذهله وخطيره للبشره يا البنات اللي كتعاني من كاع المشاكل ديال البشره، الحبوب، تصبغات، تجاعيد، كاع المشاكل ديال البشره. هذه الوصفه غادي تهنيك من هذه المشاكل، فكنتمنى تتابعوا الفيديو باش تعرفوا عليها. هنايا غادي نبدا نحضر معكم الماسك اللي قلت لكم. المكونات بساطين وكيتوفروا عندنا اكيد في المنزل ديالنا. فهنايا كما شفتوا عندي الروز، خديته هكا طحنته غير شي شويه، ماشي ما نحصلش هكا على بودره، غير طحنته غير مشتو شي شويه. وهنايا عندي زريت الكتان، وخلاص كنعرفوا الفوائد ديال زريت الكتان في منع ظهور التجاعيد وكذلك التغذيه ديال البشره. والروز فهو مبيض رائع للبشره. وهنايا مكون الخطير اللي هو المعدنوس. فانا المعدنوس خص ضروري يكون طري، يعني ما يكونش في الثلاجه. كما جبناه ناخذوه ونقيوه مزيان ويتغسل مزيان، وحتى هو غادي نستعملوه. فالفوائد ديال المعدنوس كاملين مجموعين على البشره كلهم، كيبيض، كيوحد اللون، كيمنع الظهور ديال التجاعيد، كيقلل الظهور ديال التجاعيد، وكيساعد في انتاج ديال الكولاجين. وكذلك عنده فوائد اخرى على الرؤوس السوداء، يعني كيزوينا الرؤوس السوداء وحب الشباب. يعني اللي عنده اي مشكل في البشره الا خلط هاد المكونات واستعمل هاد الماسك غيلقى كاع المشاكل اللي عنده غيلقى لهم الحل بهاد الوصفه. فهنايا غادي نجيب كاسرونه. غادي نخلط المكونات كلهم، اولا غادي نخلط غير الروز، تقريبا 2 معالق كبار ديال الروز و2 معالق كبار ديال زريعه الكتان. غنخلي المعدنوس حتى الاخر اولا البقدونس بالنسبه للناس اللي ما غيفهموش المعدنوس. وغادي ندير كوب ديال الماء ونضعو فوق النار حتى يطبخ ليا، عاد غادي نضيف ليه المعدنوس. صافي هنا كما كتشوفوا الخليط ديالي غلا. هنا زريعه الكتان كتطلق اللوجيل ديالها، والروز تا هو كيطلق النشويات ديالو. دابا غادي نضيف عليه المعدنوس ونخلط مزيان. وهنايا غادي نغطي عليه ونطفي ونخليه تيطلق كاع المفعول ديالو. بالنسبه للمعدنوس ضروري نسدوه باش كاع دوك المكونات ما يتبخروش ليا ويطلعوا للفوق. هذا فاش كنسد يعني كيرجع المكونات للكسرون. هنايا جبت الخليط خليته مورا مرتاح شي شويه، ما نساش عليه، حيت راكم عارفين باللي بالنسبه لزريعه الكتان دغيا كتكون الجيل. ما حدو سخون خصني نصفيه هانتوما. وغير باش ما ننسى، في الوقت اللي كان كيطبخ الخليط ضفت مازال نص كاس ديال الماء، حيت الروز كيشرب الماء. داكشي علاش باش نحصل هكا على خليط يكون شي شويه كتير. صافي هنايا كما شفتوا من بعد ما صفيت الخليط حصلت عليه اللي هو هذا. غادي نوضعوه هنايا في شي اناء هكا كيتسد محكم الاغلاق. غنوضعوه فيه. صافي هذا هو الماسك اللي حضرت معكم. كما شفتوا يعني كنسدو هكا وكنحتفظ به في الثلاجه. انا هذا ديجا عندي في الثلاجه يعني وجربته على راسي من اول استعمال، لقيت عليه نتيجه اللي هي رائعه. داكشي علاش قلت ضروري نشاركو معكم ونتقاسموا معكم باش نتوما تستافدوا منه كما انا استفدت منه. وبصراحه غتلقاو عليه النتيجه من اول استعمال. هانتوما غتخليوه مرا ما غيبرد شي شويه، وغادي توضعوه هكا على البشره ديالكم، البشره ديال الوجه والعنق وحتى يدي اللي معها. والرائحه ديالو ماشي مزعجه نهائيا، ما فيه حتى شي رائحه، زعما بالعكس زوين. يعني ماشي شي حاجه اللي غادي ديرونجيك توضعيه هكا ومن بعد توضعي طبقه ثانيه من مورا ما تنشف. زعما الطبقه الاولى ترجعي وتوضعي كذلك طبقه ثانيه. فبصراحه جربوه، غير ثقوا بيا بنات، جربوه من اول استعمال غتلقاو عليه النتيجه.
غتلقاو البشره ديالكم هكا ارتبط وغادي تلقاو تحسنات. بصراحه فهو ماسك اللي رائع، ما فيه حتى شي حاجه اللي هي خايبه، كلهم مواد طبيعيه واللي مفيده، تقدروا تستعملوه تقريبا يوميا. وهذا الشيء اللي كاين، كنتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.